السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة وسلامة. رجعت لكم فيديو جديد وشغلة جديدة اللي هي مكائن لحام الكيبل الضوئي. طبعا مثل ما تعرفون القناة دائما انزل بها فيديوهات تفيد الشباب، خصوصا للي يحب يطور نفسه. اليوم الفيديو راح يكون عن مكان اللحام الكيبل الضوئي، وهي من البداية راح نبدي لكم. هاي مثل ما تشوفون الكيم واي حاليا، بس خلينا نشوف غيرها الموجودة بالسوق. لحظة وياي، هاي الDVB هاي مثل ما تشوفون الDVB 740 او اتوقع اكو 750. هاي الماشية بالسوق، هاي تقريبا شباب سعرها 1300 دولار، يعني 13 ورقة. للي حاب يشتريها من مميزاتها يعني بصراحة، هاي شغلها، مو ذاك الشغل، يعني شغل بسيط، للي حاب يطور من نفسه او يشتغل مستقبلا. هاي ما تفيده او تفيده بشي بسيط، شي بسيط يعني على قد شغله، فشي بسيط بشكل، مستقبلا يعني مال load، مو مال ما انصح بيها كماكنة لحام بال load العالي او مستقبلا اذا تريد، بس هي مبدئيا يعني okay تمشي حال وشغل حلو. هسه واحد يجي يقول لي يابا انطيني المميزات مالتها. بصراحة اذا هسه حاليا احنا عندنا مثل ما تقول هسه شوف تقريبا 18 مكان لحام، يعني اذا انزل لك، تفاصيل كاملة عن كل وحدة يعني الفيديو راح يطول ساعة كاملة، فراح انطيك الاسم والسعر والمميزات البسيطة، وبعدين انتو ابحثوا على النموذج اللي انتو تحبونه. هسه هاي مثل ما قلنا سعرها 1300 دولار، 1300 دولار. لحمها okay لا بس، بس كشغل مستقبلا ما انصح بيها للي حاب يطور نفسه مستقبلا، بس كشغل بسيط يعني تمشي حال، تمشي حال فشي بسيط يعني. هاي الDVB 740 صناعتها صينية من الصين. نجي الى ثاني ماكنة لحام اللي هي الكام واي. الكام واي سعرها اول ما نزلت للعراق نزلت 2500 دولار، حاليا اتوقعها بعشرين ورقة 2000 دولار. مميزاتها مثل ما تقولون يعني شوية افضل من الDVB، شوية افضل من الDVB، يعني بالكلوجرات مالتها انه تتحمل انه ممكن software يتحدث مستقبلا، انه اللحيم افضل، سرعتها احسن من الDVB الهاي، من الDVB 740. بس هن اثنيناتن يعني كشغل مستقبلا و load ما انصح بيهن صراحة، ما انصح بيهن كشغل مستقبلا. هذن الاثنين يعني رخيصات ولا بس، هاي مثل 1300 وعندك هاي يمكن 2000 هسه حاليا الكيم واي، ويمشي شغل بس ما انصح بيهن مستقبلا. هاي النوع الاول عندنا DVB، وهاي امريكي الكيم واي امريكي. نجي نروح على سلسلة السوميتومو. سوميتومو اول ما نبدي بالسوميتومو عندنا هنا صورة مثل ما تشوفون، عندنا T400 S. شباب الT400 S هاي اول شي يقول لك مقاومة للماء والغبار، ومثلا سرعة عندك 30 ثانية كلحيم، وكمثلا هنا ما تخليها، تنصهر، انه السليفة تنصهر وتثبت لك الشعراية بداخلها 30 ثانية او 35 ثانية هيك شي. والفيشن مالتها هنا بداخلها عندك، بداخلها الكلوجرات تتحمل اتوقع 3500 لحمة، 3500 لحمة بس مو لمس. عيبها هنا انه مو لمس، مو لمس بس باللحيم okay، بس مو ذيك المواصفات، يعني اكو يجن بهن واي فاي، يجي مثلا بطارية اكبر، اكو مثلا دقة ادق، او كلوجرات ان تبدلهن يلحمن ويتحملن اكثر شعرايات، او باقي الاكسسوارات مالتها مو ذنيك يعني مثل ما تقول professional عالي. هاي السوميتومو ال T 400 S، هاي مقاومة الماء والغبار وهكذا. مثل ما قلت لكم، اللي يريد انا احط لكم اياهن فشي معلومات بسيطة، اللي يريد يبحث، لان مثل ما قلت لكم بعد ساعة اذا احكي على كل واحدة بعد ساعة ما يخلص الفيديو. نجي على الماكينة الثانية اللي هي ماكينتي. عندك هنا ال T 55 شباب، هاي لمس، الحلو مالتها لمس، وعندك هناك انه الانصهار مالتها سليفة وحدة، وتتحمل افضل الكلوجرات مالتها افضل من ال T 400، واسرع من ال T 400، وهم مقاومة للماء والغبار، وكامل مواصفات. مثل ما تشوف مواصفاتها اقوى من ذيك المواصفات ال T 400. هاي ال T 55. سعر هذيك مثل ما نسيت اقول لكم، سعر ال T 400 25 ورقة، اخر شي شفتها بالنبع. هاي T 400 شفتها بالنبع، بس مو لمس شباب، اتذكروا انه ال T 400 مو لمس. هنا من تجي تدوس بالشاشة وتشتغل، مو لمس. عندك هاي هنا لمس، ال T 55 لمس، وهنا عندك انصهار، هاي دقمتين هنا للانصهار هيك شي، بس هنا خانة واحدة، هي دقمتين يشتغلون بخانة واحدة، وبيها لغات عديدة يعني. بس هذني عندك يعني اليابان السوميتومو افضل مليون مرة من الكيم واي وال DVB، DVB العفو. هسه عندنا ال T 400، عندنا ال T 55. نجي بعد نشوف شو عندنا. نجي عندنا ال Type 71 C Plus. هاي 71 C Plus مثل ما تشوفون هنا خانتين لحيم السليفة، خانتين لحيم السليفة، وأسرع من ال T 55، أسرع من ال T 55، والسوق ممكن تربط عليها واي فاي، يعني واي فاي ونت. ومن تلحم هنا اكو بالخيارات يقول لك هاي الصورة انه تقدر تخلي الموقع مالت اللحيم مالتك وين لحمت، يعني بيا مكان انه بال Google Earth تفتح الخريطة، هنا ال software مالتها موجود، وتضيف add ال location، اكو location، واختار يقول لك ال map وين لحمت، وتختار الصورة للحيم ويثبت بداخل. واسرع شيء اكيد اسرع من ال T 55، بس كلحيم ثلاثتين لحيم okay ولا بس. هاي اذا كانت يعني الشعراية مالتك يعني okay وبها حظ وما بها ايش، ما بها اي مشاكل، يعني نفس ال power يوصل لك نفس ال power، ثلاثة نفس ال power، بس مثل ما قلت لك وحدة عمرها اطول من الثاني بشي قليل، بشي قليل، وتبقى المميزات. مثلا عندك مو لمس، لمس، لحيم، ممكن يكون ادق، يعني ممكن ال power يقل اذا هو يطلع لك خسارة، يعني مثلا يقول لك 0.01%، ممكن هو مو حقيقي 100%، يعني هاي القراءة ممكن مو حقيقية 100%، ممكن هو يطير لك فد ربع dB او نص dB، ممكن، يعني ممكن ببعض اللحيم يطلع لك اياه. يعني هاي شوكت تطلع؟ هاي تطلع عندك القراءات من عندك OTDR، OTDR وتشيك ال loose وين. ممكن باللحمة القراءة مال الماكينة اللي تطلع لك اياها مو دقيقة 100%، بس اكثريتهن يعني 90% دقيق، بس باقي هاي ال10 لان مجربها ومشتغل بيدي انه مو ذيك الدقة، بس باللحيم فشي كلش راقي وما تفشل، ما تفشل نهائيا، يعني ما تفشلك نهائيا، لان اشتغلت بال T55 ما شاء الله فشي راقي، ويعني ياباني full، يعني ياباني وامتياز الماني. والتقيس اليابان والالمان من يسوون حاجة خصوصا بالكيبل الضوئي. نجي نشوف بعد ايش عندنا. نجي هنا عندنا، لا نجي نشوف هاي عندك ال type 82 C. هاي ال type 82 C شي اكيد يعني تحمل مواصفاتهن كلهن، اضافة انه اسرع، يعني ممكن هاي 15 ثانية انه تلحم، 15 ثانية تنصهر، 15 ثانية، هاي ممكن 10 ثواني، وهم بها واي فاي وبها ممكن بلوتوث وتحفظ لك الموقع وبطاريتها اقوى، وال closure ات مثلا. فقلت لك اذا تريد يعني سوميتومو، تكتب سوميتومو، هذا الاسم اللي جوا سوميتومو، وال type مالتها 82، 82 C. عندنا بعد ننتقل الى نشوف الفوجيكور. فوجيكور نبدو وياها بال60، بال60، هاي ال60. عندك ال type C سعرها، العفو ما قلت لكم سعر ال71، سوميتومو 71 سعرها تقريبا، او العفو حتى ال T55 ما قلت لكم سعرها. سعرها حاليا بالعراق موجودة 35 ورقة، اللي هي يعني 3500 دولار، اتوقع نازل سعرها، يعني يمكن 3300 تحصلوها هيك شي من شركة او مجمع النبع، موجود بالطابق الثاني او الثالث موجودة هاي المكان السوميتومو، واعتقد الفوجيكورا موجود. نجي على الفوجيكورا اللي هو الموديل الاول، عندك ال60 S. هاي ال60 S بصراحة يعني مو خبير بالمواصفات مالتها، بس هاي شكلها مثل ما تشوفون. عندك خانة واحدة هنا الانصهار و30 ثانية يعني، ودقيقة بشكل، دقيقة بشكل. هنا او العفو نسيت اقول لكم انه سعرها 35 ورقة بس. هنا عندك ال C41 اتوقع 45 ورقة، اخر 45 ورقة. وعندك ما اتوقع هم جايبين ال C82، بس اتوقع هسه هاي ال71 45 ورقة، وشي اكيد فرق بيناتهم 7 ورقات 8 ورقات. بس واحد يعني اللي حاب انه عنده يمد كيبل ضوئي وهيك شي، يمد كيبل ضوئي ويشتغل بمنطقته، يعني ياخذ له وحدة يعني على قد فلوسه، غير هذني، غير ال DVB 740 وغير الكيمواي، يعني تاخذ لك ال400، عندك تاخذ لك اقل شي تاخذ لك هاي ال T400 الملمس، لان ال closure ات مالتها عندك okay وتشتغل وتمشيك ولا بس. يعني اذا انت تطور من نفسك، لان مستقبلا راح تصير عندك قطوعات، فلازم تشتغل بيدك. نجي عندك هسه هاي الفوجيكورا 60. نجي نشوف بعد ايش عندنا. فوجيكورا 60 هاي شكلها، هذا ال design مالتها، مواصفاتها يعني مو ذيك المواصفات، بس سعرها كلش غالي اللي يريد يبحث عليها، يعني سعرها تقريبا 60 ورقة، 60 ورقة. ياباني full، هاي ياباني ياباني full. شركة Direct Link تشتغل بيها، وفشي كلش راقي، فشي كلش راقي. يعني هو الفوجيكورا عموما يعني احس افضل من السوميتومو، احس يتفد احساس انه افضل من السوميتومو بدقة اللحمة مالته وعمره الطويل، بدقة اللحمة مالته، او افضل نقول انه بدقة اللحمة مالته، انه من يقول لك الخسارة انه 1% dB، انه خسارة 1% من الواحد ال dB. يعني هاي 100 لحمة يلا يطلع لك، يلا تنقص 1 dB ال power بين المرسل والمستلم. نجي نشوف الماكينة اللي وراها، ال S 70. شوف ال S 70، هاي ال60، هاي ال S 80. شوفوا شباب الفوجيكورا ايش بيها، فوجيكورا ايش بيها. عندك ال S 80، S 70، هسه عفوا S 60، ال S 70. خلينا نشوف ال S 70 وينها. 80 وقت الثانية، هاي 60. شوف عندك ال S 70 وال80 وال90، مثل ما تشوفون هذا التسلسل، هاي 70 وهاي مثل هاي الشعاعات. هاي ايش بيها خواص؟ هاي شيء اكيد دقة، يعني دقة متناهية باللحمة وبالمواصفات وبالقوة. هاي شوف هسه من تخلي لك 1.8 لل12، هاي شنو؟ هاي بال closure اكو ممكن تبدل closure ات مالتها وتخلي لك مثلا فد 6 شعرايات سوا او 12 شعراية سوا بضغطة واحدة، تنتظر فد ممكن دقيقة ينلحمن كلهن لحيم واحد بضغطة واحدة. تجي انت بس ترتب الشعرايات بداخلها هنا، تبدل ال closure ات، تبدلهن، ترتب الشعرايات بداخلها ويعني تطبقهن وتضغط، ممكن ينلحمن عندك 5 او 12 او 8 حسب الشعراية وحسب ال closure الموجود اللي بداخلها، وينلحمن بضغطة واحدة. هذا فشي كلش راقي ومنتهين من عنده. هاي بالنسبة لل70 وال80 وال90. هسه يجي واحد يقول لي شنو الفرق بيناتهن؟ عندك مثلا شيء اكيد ال closure ات مثلا عمر اطول، عمر اطول، هاي شغلة منتهين من عندها. تجي شغلة ثانية ممكن بيها واي فاي، واحدة ما بيها واي فاي. هسه خل اشوفكم هماتين ال90، اخلي صورتها وياهن. 90، خل نشوف 90 وين. هاي ال80، هاي لا، او هاي خليتها من ضمن الصور. هاي اول وحدة، هاي مثل ما تشوفون اول وحدة على اليسرى، او اول وحدة على اليسرى الفوجيكورا ال S 90. شباب شنو هسه واحد يقول لي شنو الفرق؟ هاي الموديل الحديث، الموديل الحديث. هذني شوف، هذني ال80 وال70 ممكن تبحث عنهن. شوف ال80 وال90 بيهن انه من تلحم تكمل، ممكن يعني تنفتح الباب من وحدها، تقول لك كملت لحيم، كملت لحيم، شيل الشعاعات. اكو مثلا ال S 70 احتمال ما بيها، وال80 وال90 بيهن. فقلت لكم انه اللي يريد يبحث يبحث على هاي الاسماء مالتهن، فوجيكورا ال60، 70، 80، 90، اربع موديلات، اربع موديلات. هاي الصورة كاملة، هاي اربع موديلات، هاي اربع موديلات اللي هي عندك هنا هاي ال60، هاي ال70، هاي ال80، وهاي ال90. كل وحدة شي اكيد كل ما ينزلون وحدة اجدد معناته انه مواصفات اقوى باللحيم والبطارية وبالواي فاي. وباللمس وبالتحمل. مثلا هي صحيح تحمل، بس يعني راح يضيف لك فد ميزة ثانية او ثالثة او رابعة الى اخره. هسه نجي نستعرض وياكم. عندك من جديد ال KMY، KMY سعرها 20 ورقة، خلينا نقول اللي هي 2000 دولار. عندك هنا DVB 740 سعرها 1300. عندك ال T 400 سعرها اتوقع هسه صار 20 ورقة، بس ياباني. اللي يريد مستقبلا يطور من نفسه، يعني ال KMY وال DVB لا ياخذهن بشغله، خلي ياخذ من ال T 400 او T 55 من السوميتومو او من جماعة الفوجيكارا ويثبت عليها، لان مستقبلا الشغل الهن والعمر الهن. ال T 55 اتوقعها صارت تقريبا 33 ورقة او 30 ورقة، لان اتذكر انا اخذتها قبل تقريبا 3 سنين 37 ورقة ونص. عندك ال Type 71 ب40، 45 ورقة. عندك 82 ما موجودة او موجودة، شوف بيش، فد 53. عندك هنا 60، 50 ورقة وشيل ايدك. عندك 70، هاي فد 70 ورقة، 70 ورقة. هسه واحد يجي يقول لي انا اخذ هيك سعر، شو اسوي بيها؟ صراحة يعني اكو ناس تاخذها تحتاجها او ممكن بسنة تطلع فلوسها، لان شغلها يحتم عليها انه تاخذ هيجي مكائن لحام، دقة وعمر وكامل مواصفات. نجي الى S 80، S 80 فدهم 8000 دولار. وعندك ال S 90، هذا الموديل الثاني، الشكل الثاني، الشكل ال S 90، الشكل القديم، نفس ال S 80 تقريبا، نفس ال S 80 وال S 70 تقريبا نفسه، بس مطورينه. يعني عندك ال S 90 هسه هذا يمكن 2020 الموديل، الشكل 2020، فهذا شيء اكيد. يعني طبعا 90 ورقة. جماعة الفوجيكورا من 50 ورقة وشيل ايدك. جماعة السوميتومو ال range مالتهم من 20 ورقة الى 60 او 50 ورقة. هذا اني الوحدة ب20 وهاي ب13. الموديل الجواها طبعا يعني ما انصح انه تاخذوهن، لان فشي حتى ما يسوى انه تشتغلون بيه، عمر قليل ولحيم وقليل ومواصفاتها مو ذيك المواصفات، والماطورات بداخلها ممكن عمر شيء اكيد اقل، وممكن تقطع لك الشعرايه بداخلها، هي لحمتها وقطعتها بداخلها، وممكن حتى بالانصهار تقطع لك اياها. مشاكلهن هواي، فما انصح بيهن لا ال KMY ولا ال DVB للي عنده شغل هواي. فحاب اشكركم على حسن المتابعة، واتمنى يعني اللي حاب انه يوصل له فيديوهات خصوصا بالشبكات انه يشترك معنا بالقناة حتى يوصل له شكو شي جديد، لان اكثرية اللي دا يشاهدون انه ما مشتركين ويانا بالقناة. وشكرا لكم ومع السلامة.